السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناه انصاف شانيل. اليوم ان شاء الله بما انه يوم الاحد ويوم عطله، قررت انني نخرج وليداتي للطبيعه وبغيت نصاوب لهم هذا الكيك اللي هو عادي جدا، وقلت انني نشارك معكم الروتين ديالي ديال اليوم. عندنا هنا غنحتاجو في هذا الكيك 3 ديال البيضات، عندنا كاس ديال الزيت، عندنا كاس ديال السنيده، عندنا دانون بنكهه البنان، غنحتاجو هنا كاس ديال الحليب، عندنا هنا قبيصه ديال الملح، عندنا نصف كاس من الماء، عندنا الزا ديال الفاني، عندنا هنا 3 الخمارات من فئه 8 غرام، وعندنا هنا الفورس. دابا البنات غادي نضيفو 3 ديال البيضات اللي نكونوا ديجا خرجناهم من الثلاجه، يكونوا بحراره المطبخ. غنضيفو لهم كاس ديال السنيده ونطحنوا في الخلاط حتى يولي اللون ديالهم ابيض. غنضيفوا البنات الزيت غير بشويه، وفي نفس الوقت الخلاط يكون خدام ما يتوقفش. دائما العبار بكاس ديال العنبه. غنضيفوا شويه ديال الملح، نضيفوا خماره ديال الفاني، ونضيفوا نصف كاس من الماء. هاد الماء البنات هو اللي تيخليها تطلع. والان نضيفوا الياغورت بنكهه البنان، ممكن ديروا الفاني، ممكن ديروا اي نكهه كتبغيو، ولكن النكهه ديال البنان كتجي زوينه بزاف البنات، غير جربوها. واخيرا كأس من الحليب. بعد البنات مخلط الخليط ديالي في الخلاط الكهربائي، كيولي البنات اللون ديالو بيض على هذا الشكل هذا. غنفرغوه في هذا الاناء. هنا البنات عندي الفورص اللي كديجا مغربلاه. غنبداو البنات نرميو بشويه باش ما يقصحش لكم الخليط، ورميو معاه الخماره. ضروري البنات ما تغربلوها. احتاجيت لنا 3 الاكياس. نبداو نخلطو بالفوي. البنات هذا كيك بسيط عادي في متناول الجميع، كلشي يمكن ليه انه يديرو. غير بغيت نشاركو معكم وصافي. كنستعمل فيها البنات الياغورت ديال البنان، كيعطي واحد لوغو زوينه. كنبقاو نزيدو الطحين تدريجيا، ما نرموش البنات كلشي في دقه.
انا البنات معمرني ما خديت عبرت الفورس ودرتو في الكيك ديالي. دائما كندير عيني ميزان. ما يكونش ثقيل بزاف باش ما يقطعش لينا وما يكونش ثاني خفيف. كنتمنى انكم تجربوا ويعجبوا وليداتكم وليما لا حتى الازواج. فاول مره غنشارك معكم الروتين ديال اليوم ديالي. روتين هو اللي بسيط، يعني اليوم نهار الاحد ما كنحاولش انني يكون عندي الشغل بزاف. كنكون ديجا قاديهم، كنخلي هذا النهار لوليداتي نلعب معاهم، نخرجهم ونبريباري معاهم الدروس ديالهم. من بعد البنات نخلط الكميه اللي عندي. كيكون الخليط على هذا الشكل، ما ثقيلش بزاف وما خفيفش بزاف. غنفرغو دابا في المول ديالنا اللي كنا دهناه بشويه ديال الزيت ورشينا عليه الدقيق. كنعليو البنات يدينا باش لا كنشوفو قاعات كيف هو. دابا البنات غادي ندخلو يطيب. انا البنات كنستعمل الفران ديال الضو، كندير ما بين 150 180 درجه. كنخليو كاك ساعه الا ربع في الفران صافي حتى كيطيب ليا. كنشوف الجوانب بداو كيتحمروا صافي كنشعل عليه في الفوق يتحمر وكنخرج الكيك ديالنا. دابا البنات درت الكيك ديالي كيطيب. انا الدار كنت جمعت البارح كيف ما قلت لكم اليوم الاحد كنبغي نخليه كنخصص لوليداتي. يعني دابا غادي نغسل غير هاد المواعن اللي درت فيهم هاد الكيك. هذا الدار عندي مجموعه الصبين مصبناه. الكيك ديالي درتو يطيب، غادي نغسل هاد المواعن ونرجع لكم. كان هذا هو الروتين ديالي دا النهار اليوم. روتين اللي هو خفيف ظريف. وهذا هو الكيك ديالنا من بعد ما طاب كيجي بنات من الفوق وخفيف وهشيش من الداخل. سمحوا لي البنات انا ما بقاش الوقت باش نسوقوا لكم حيت كنت غادي خارجه. وهذا البنات صاب لي حتى هو غادي نديه معايا اللي كيجي غزال. دابا نشاركو معاكم. كيجيو في شكيلات فنين. وهذاك خواسو اللي حاطه لا فيديو ديالو في القناه ديالي. كان هذا هو الفيديو ديال النهار اليوم. كنتمنى انه يعجبكم وكنتمنى انكم دوزوا وقيته زوينه معايا. البنات الاول مره يشوفوا القناه ديالي كنتمنى انكم تابوناو وتضغطوا على زر الجرس. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.